അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി തആല വബറകാതുഹു. അമാൻ നാലിബി അൽ അസദു വൽ അർനബ്. كان الأسد الملك يمشي في الغابة سمع صوت الأرنب صغير يطلب المساعدة رأى بين الأغصان لا يستطيع الخروج ساعده الملك فقال الأرنب شكرا أيها الملك فابتسم الأسد وقال سعادة في مساعدة الآخرين. أنا نيشا فاطمة. الأراب هذا أراب. الأراب طائر صغير نرى الأراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار حاد يسكن الأراب في شجرة يبني الأراب مسكنه في أغصان الشجرة مسكن الأراب عشن الأراب طائر ينظف البيئة ولذلك يعرف طائر البيئة. أراب طائر صغير نرى أراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار حاد يسكن أراب في شجر يبني أراب مسكنه في أغصان شجرة مسكن أراب عشن أراب طائر ينظف بيئة ولذلك يعرف طائر بيئة. هذا أراب. الأراب طائر صغير نرى أراب في كل مكان حوالينا لونه أسود له منقار حاد يسكن أراب في شجرة بين أراب مسكنه في أغصان شجرة مسكن أراب حشن الأراب طائر يطيف يد ولذلك يعرف طائر بعيتي. أسد والأرنب. كان أسد المالك يمشي في غابة سميع صوت أرنب صغير يطلب المساعدة رأيه بين الأغصان لا يستطيع الخروج ساعده المالك ساعده الملك فقال الأرنب شكرا أيها مالك فابتسم أسد وقال سعادة في مساعدة آخرين. الأراب هذا أراب. الأراب طائر صغير نرى الأراب في
വധു ലഹു മിൻ കാറൻ ഹാദൻ യസ്കുനു ഉറാബു ഫി ഷജറത്തി യബ്നി ഉറാബു മസ്കനഹു ഫി അഹ്സനി ഷജറത്തി മസ്കനു ഉറാബി ഉഷൻ ഉറാബു ത്വാഇറുൻ യുനത്തിഫുൽ ബിഅതി വലിദഇഹു യുറഫു ത്വാഇറുൻ ബിഅതി يوم نظرة أسرقت إلى السماء وقالت السماء لهن أزرق ثم نظرت إلى زهرة حمراء في حديقة وقالت هذه زهرة جميلة ولحن أحمر ثم وجدت فرشت وقالت أنا أحب يوما نظرت سرت إلى سماء وقالت سماء لونها أزرق ثم نظرت إلى زهرة حمرة في حديقة وقالت هذه زهرة جميلة ولونه أحمر ثم وجدت فراشة صفرة وقالت أنا أحب فراشة الببع هذا ببع يجلس الببع على غصن شجرة الببع طائر جميل لونه أخضر منكره أحمر يقدر الببع أن يتكلم يحب الببع الفواكه والحبوب يجادل الببع في حقول والمزارع يسكن الببع في تجويف. السلام عليكم. الببع هذا ببع يجلس الببع على غصن شجرة الببع طائر جميل لونه
أخضر منكار أحمر يقدر الببغاء أن يتكلم يحب الببغاء فواكه والحبوب يوجد الببغاء في أكل والمزارع يسكن الببغاء في تجوف. فعلا أنا أفراد عاصمين سي بابعاء هذا بابعاء يجلس بابعاء على حسن شجرة بابعاء طائر جميل لونه أحمر من قدره أحمر يقدر بابعاء أن يتكلم يحب بابعاء فواكه والحبوب يوجد بابعاء في حقول والمزارع يسكن بابعاء في تجويف. السلام عليكم. بابعاء هذا بابعاء يجلس بابعاء على أسن شجرة بابعاء طائر جميل لونه أخضر منقاره أحمر يقدر بابعاء أن يتكلم يحب بابعاء فواكه حبوبا يوجد بابعاء في حقول والمزارع يسكن بابعاء في تجويف. السلام عليكم. ഞാൻ അനിഷ്മ 4A. ഉറാബു هذا ഉറാബു طائر صفر نرى الغراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار هذا يسكن الغراب في شجرة يبني الغراب مسكنه في أغصان شجرة مسكن الغراب أشر الغراب طائر ينظف بيته ولذلك يعرف طائر بيته. هذا غراب الغراب طائر صغير نرى الغراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار هذا أثناء الغراب في شجرة ابني غراب مسكنه في أغصان شجرة مسكن غراب أشن الغراب طائر يلف بها ويدلع
يعرف طائر البيض. السلام عليكم. الأراب هذا أراب طائر صغير نرى الأراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار حاد يسكن الأراب في شجرة بين الأراب مسكنه في أغصان الشجرة. مسكن الأراب أشن أراب طائر ينظف البيئة ولذلك يعرف طائر البيئة. هذا أراب طائر صغير نرى أراب في كل مكان لونه أسود حاد يسكن في شجرة مسكن الأراب أشن طائر ينظف بين ويهدف طائر بيئة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد أفتح. أراب هذا أراب طائر صغير نرى الأراب في كل مكان حولنا لونه أسود له منقار حاد يسكن الأراب في الشجرة يبين أراب مسكنه في أغصان الشجرة. مسكن أراب أشن الأراب طائر ينظف البيئات ولذلك يعرف طائر البيئة. السلام عليكم. يوم نظرت سارة إلى السماء وقالت السماء لونها أزرق. ثم نظرت إلى زهرة حمراء في حديقة وقالت هذه زهرة جميلة ولونها أحمر. ثم وجدت فراشة صفراء وقالت أنا أحب فراشة. السلام عليكم. يوم نظرت سارة إلى السماء وقالت السماء لونها أزرق. ثم نظرت إلى زهرة حمراء في حديقة وقالت هذه زهرة جميلة ولونها أحمر. ثم وجدت فراشة
صفراء وقالت أنا أحب الفراش.